الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة ونرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه وباء منثورا أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا قليلا لقد اضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للانسان خذولا وقال الرسول يا رب ان قومي اتخذوا هذا القران مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القران جمله واحده كذلك نثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا ياتونك بمثل الا جئناك بالحق واحسن تفسيرا الذين يحشرون على وجوههم الى جهنم اولئك شر مكانا واضل سبيلا ولقد اتينا موسى الكتاب وجعلنا معه وراءه هارون وزيرا فقلنا اذهبا الى القوم الذين كذبوا باياتنا فدمرناهم تدميرا وقوم نوح لما كذبوا الرسل اغرقناهم وجعلناهم للناس ايه واعتدنا للظالمين عذابا اليما وعادا وثمود واصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا لهم الامثال وكلا تتبعنا تدبيرا ولقد اتوا على القريه التي امطرت مطر السوء افلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا واذا راوك يتخذونك الا هزوا اهذا الذي بعث الله رسولا ان كانوا يضلون عن الهتنا لولا ان صبرنا عليها فسوف يعلمون حين يرون العذاب من اضل سبيلا ارايت من اتخذ الهه هواه افانت تكون عليه وكيلا ام تحسب ان اكثرهم يسمعون او يعقلون انهم الا كالانعام بل هم اضل سبيلا الم تر الى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه الينا قبضا يسيرا وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا وهو الذي ارسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وانزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونحييه مما خلقنا انعاما واناسيا كثيرا ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فما اكثر الناس الا كفورا ولو شئنا لجعلنا لكل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وزايدهم به زيادا وكبيرا وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا قل ما أسألكم عليه من أجر إلا ما شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح
مما تكفرون وزادهم نفورا. الله أكبر. الله أكبر. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار بالقدر من أراد أن يذكر وأراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنة مستقرا ومقاما لما يعبد ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قاسم تلك آيات الكتاب المبين لعلك باقع نفسك أن لا يكونوا مؤمنين إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فنجعلنا خاضعين وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين وقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإذ نادى ربك موسى ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضل صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي تكون فأخاف أن يكذبون قال كلا تذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون فأتيا فرعون فقلنا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل قال ألم ربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت التي فعلت وأنت من الكافرين قال فعلتها إذا وأنا من الضالين فضربت بعنق لما أردت وهل ربي حكما واجعلني من المرسلين وتلك نعمة ورحمتها علينا محبة بني إسرائيل قال فرعون وما رب العالمين قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين قال لمن حوله ولا تستمعون قال ربكم
وجئتك بسيف مبين قال أتني قال من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين وجعل له كيدين بيضاء للناظرين قال من حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يفسدهم في الأرض وبسحره فماذا تأمرون قالوا واغفر الله وابعث في الملائكة حاشرين يأتوك بكل سحار عليم فجمع السحرة في ميقات يوم معلوم وقيل للناس أنتم مجتمعون فعلنا نتبع السحرة كانوا هم الغالبين فلما جاء السحرة قالوا لفرعون إننا أجرنا كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم من المقربين قال لهم موسى وما أنتم ملكون فألقوا حبالهم عصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا نحن الغالبون فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون فرمي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال آمنت له قال إنا تذهبون إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين قالوا لا غير إنا إلى ربنا منقلبون إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائبون وإنا لجميع حاذرون فأخرجناهم من جنات وعيون وجنود ومقام كريم كذلك وقصنا بني إسرائيل فأتبعوهم مشركين فلما رأى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين وأوحينا إلى موسى أن تلق عصاك البحر فانطلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأسلفنا سمنا قليل الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما ونظل لها عابدين قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل مثلنا آباءنا كذلك يفعلون قال أرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني ويهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت وهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي يقطع ويقطعني خطيئة يوم الدين رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعلني لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين وأبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم إن أنتم تعبدون من دون الله هل يرون لكم ينصرون وذكروا بها هم الغافون وجنود إبليس أجمعون قالوا هم فيها ينقسمون والله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أنزلنا توبة فنكون من المؤمنين إن في ذلك آية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذب قوم المرسلين إذ قال لهم نوح لا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون قالوا ونحن لك واتبعك الأرذلون قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون وما أنا بطارد المؤمنين
كذبوا وافتح بيني وبينهم فتحا ويأتيني وقعي من المؤمنين فأنزلناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كذبت عاد بالمرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتدرون بكل ريح آية تعبدون بل تظنون مصالح لعلكم تعبدون وإذا بطشتم بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعملون ومدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا سواء علينا وأطعمتكم من المعلومين إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون ولا أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فتضربون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل وأعناب وتنبتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسلمين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأتي بآية من دون الصالحين. قال إني نعبد لا أشرك ولكم شرك يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فأخذكم عذاب عظيم فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم عذاب يوم الحزن إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون ولا أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون الذكران من العالمين وتذرون الأنباء تخافون من أزواجكم بل أنتم قوم عادون قالوا إنك وذريته لتكونن من المخرجين قال إني جاعل من القانين رب نجني وأهلي مما يعملون فأتيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم نظرنا الآخرين وقلنا عليهم نظرا فساء إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب لا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون ولا أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أوفوا لي ولا تكونوا من المفسدين واهدوا بالصراط المستقيم ولا تبخسوا الناس
أشياء ولا تعبدوا بالمفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن ظنك لمن الكاذبين فأصبر علينا حسابا من السماء إن كنت من الصالحين قالوا رب أعلم بما تعملون فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك هو العزيز الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لذكر للأولين أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض العالمين لطرأهم عليهم ما كانوا به مؤمنين كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا أنحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون فأغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى ما كنا ظالمين وما تمثلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون فلا تدعوا مع الله إلها آخر وتكون من المعتدين وأما عشيرتك الأقربين واغفر جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فلا صبر إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وضعته لك الساجدين إنه هو السميع العليم أنبئكم على ما تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وهم كاذبون والشرقاء يتبعون الغامون فيقع الموت في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا من ينقلب ينقلبون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون أولئك الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم وهم يعلمون أولئك الذين هم يصلون على أنهم بالآخرة هم الأخسرون وإن
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا مناطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا هو الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير وهم يزعمون حتى إذا أتوا واد النمل قال الملك يا أيها النمل كلوا وساكنكم ما أمكن لكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسموا ضاحكا من قومها وقالوا يرجعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأكرمني برحمتك في عبادك الصالحين وتفقد الطير فقال ما هي أول كنت كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين فمكث غير بعيد فقال الحق بما لم تحب به وزدتك من السبع بين يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله زين لهم الشيطان أعمالهم وصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون فلا يملكون إلا الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض يعلم ما تخفون وما تعلنون الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم الله أكبر الله أكبر قال سنعود وصدقنا قوة من الكاذبين إذا في كتابه هذا فأخبرني ثم تولى عنه فأنظر ماذا يرجعون قال يا أيها الناس إني أوحي إلي كتاب وكريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلموا علي وأتوني مسلمين قال يا أيها الناس وأتوني بأمري ما هو قال عنهم حتى تشهدون قالوا نحن ذو قوة وأولو بأس شديد ونحن إليك فانظري ماذا تحوين قال لمن إذا دخلوا قرية تفسدوها فجعلوا عزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون وإني أرسلت إليهم بهدية فأخذت بما يمنع المرسلون فلما جاء سليمان قال أتممت الإيمان فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون ارجع إليهم فليأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها ذلة وهم صاغرون قال يا أيها الملأ يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين قال إني من الدنيا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال الذي عنده علم من الكتاب يأتيك به قبل أن يرتد إليك فاخرج فلما رآه مستقيما عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم قال فاكتبوا لها عرشها نار فتبدو ليهتدوا إلى الذين لا يهتدون فلما جاءت إلى هذا العرش قالت كأنه وأوتي العلم من ربها وكنا مسلمين وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين إلى في الصبر فلما رأته حسنة ثم كشفت عن ساقيها قال إنه صاحب مرة من القوارير قال رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين ولقد أرسلنا إلى فرعون أخاهم صالحا أن اعبدوا الله بينهم الطريقان يختصمون قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا أن تستغفرون الله لعلكم ترحمون قالوا طيرنا بقوم بعد قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تتقون وكان في المدينة تسعة رهط يصيبون في الأرض لا يصلحون قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأنه ثم لنقولن لوليهم ما شهدنا من بأمره وإنا صادقون ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظروا كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وهم أجمعين فللكون
بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون وأنزلنا الذين آمنوا وكانوا يتقون ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون وإنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون وما كان جواب قومه إلا قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير عما يشركون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.